البر اللي انت عايز تحصل عليه، البر اللي انت عايز يكون عندك ويكون موجود في حياتك. وعلى قد البر ده ونوعه دور على ايه المحبب ليك ان انت تنفق منه. لما اتكلمنا على هل تنفق من الاول ولا تحصل على الاول، وهل الانفاق بيجي الاول ولا ان انا احصل على الشيء هو اللي بيجي الاول، اتفقنا على ان لا، تنفق من الاول. تنفق من اللي حابب تحصل عليه، كل حاجة بقى، حط ده في كل الحاجات اللي موجودة وكل الأمور اللي موجودة في حياتك، على مستوى العلاقات، على مستوى الشغل، على مستوى التعاملات، على مستوى الطيب، على مستوى الخير، على مستوى كل حاجة بقى، كل حاجة بقى، مشاعر وأمور مادية وأمور معنوية. علشان تحصل على لابد أن تنفق من. دي حاجة احنا اتكلمنا عنها بالتفصيل واتفقنا ان الانفاق بيسبق ان انا احصل على. طيب الانفاق ده بيتوقف على ايه يا ياسمين؟ يعني مال، انفق مال مثلا. طيب انفق، احسبها بوقت، طيب احسبها بجهد وتعب، احسبها بايه؟ مستوى الانفاق اللي انت بتنفقه لو عايز تحسبه صح وتعرف انت انفقت ايه، دور على النفع اللي حصل عليه غيرك منه. دور على النفع اللي انت انفقته، نفعت غيرك بايه، انفقت عليه ايه فنفعه، ونفعه ازاي في حياته، وصله لايه، نفعه ازاي على مستوى معاملاته، على مستوى تنمية ذاته، على مستوى راحته وطمأنينته، كل حاجة بقى. دور على انا نفعت غيري بايه. لما ربنا سبحانه وتعالى قال لنا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، دور على ايه البر اللي انت عايز تحصل عليه، البر اللي انت عايز يكون عندك ويكون موجود في حياتك. وعلى قد البر ده ونوعه دور على ايه المحبب ليك ان انت تنفق منه، اللي انت بتحبه واللي انت عايز تحصل عليه، وقدر النفع اللي انت هتنفقه وقدر وقيمة النفع اللي انت هتنفع بيه غيرك وهيحصل عليه، هو ده اللي انت هتقدر تحصل عليه وتكون تستحق ان انت تحصل عليه. هي دي الحسبة اللي انت تحسبها، وهي دي المعادلة اللي انت تظبطها وتظبط حياتك. أراكم بكل حب.